Voilà, donc je continue la correction de l'exercice numéro 2 pour l'exemple numéro 4 qui dépend d'un paramètre m et j'ai le système échelonné suivant. X plus my plus z égale à 0. M fois m moins 1 y plus z égale à 1 et mz égale à 0. On va discuter selon les valeurs de m. En fait, qu'est-ce que je vais discuter? Le rang de S, 4, les inconnus principales et secondaires, et la résolution du système pour les différentes valeurs de prise de m. Donc ici, je vais noter le système numéro 4. Hein. Donc, je vais noter qu'on va corriger l'exercice 2, série numéro 3 et l'exemple numéro 4. Et voilà. Exemple numéro 4. Donc, le haut qui consiste à résoudre le S4. تعطيني le S4. S4, le système numéro 4. تعطيني من عليه السيستم numéro 4. Hein? عندك سيستم 4 قدامك ولا ما عندكش؟ وي S4. هاي اعطيني الاس 4 خلينا نكتبه. بلس ام y دونك شو عندي؟ x plus m y plus z égale à combien؟ égale à 0. égale à 0. والثاني شنو اعطيني الثانية؟ m fois m moins 1 y. عندي لنا m معناش x m fois m moins 1 y جاي plus z égale à 1 plus z égale à 1. Allez, يعطيني troisième équation توا mz égale à 0. Voilà, mz égale à 0. égale à 0 صح هيك به توا لنا هذا السيستم نيميرو 4 هيك كالعاده نعملوا اكريتور ماتريسيال ونشوفوا شنو باش يعطينا. On essaie de faire l'écriture. écriture matricielle باش نشوف ستركتور ايشيلوني نتاعي لنا باش تحط لنا 1 وبعد ام وبعد 1 هكاك ولا؟ اي qu'est-ce que ça va me donner باش نحط لنا 1 ام 1 ومن بعد 1 0 ام 0 m fois m moins 1 اي fois m moins 1 قلنا 1 ومن بعد 0 0 m fois x y z هي باش تعطينا 0 0 1 0 0 1 0. باهي اسمع توا لنا pour avoir les inconnus principales ou secondaires juste باش نفسر بال ما قلنا لازم لي بيفو نتاعنا يكونوا ديفيرون زيرو لا اي باهي شوف توا اني جو في ريفينير سور سا شوف هذا البيفو نيميرو 1 البيفو نيميرو 2 هو هذا والبيفو نيميرو 3 هو هذا باهي باش يكونوا عندي اسمعني les inconnus principe باهي اسمعني اذا كان جو في اذا كان اني les inconnus principales نتاعي هو باش تكون x خاطر فيها 1 بيفو
اما y ما تدخل. وقتاش تدخل هذه y؟ يلزم ال m fois m moins 1 différent de z différent de 0 صحيح ولا؟ وي باش والزاد باش تدخل يلزم ال m différent de z ديفيرون دي زيرو. différent de 0 صحيتي. دونك كي ناخذهم اني اون فيت هذوما لي كونديسيون هذوما وفي الكا هذه في الكا هيك لي زانكونو عندي زانكونو سكوندير ولا؟ ما عنديش ها؟ خاطر الاكس والواي والزد موجودين مع زانكونو برانسيبال. دونك وقتاش اني جو برون سا الكونديسيون هذه ويولي الروم تاعي في الكا هذه الروم تاعي قداش؟ الروم تاع سيستيم اس 4 ايتيغالا 3 قداش عندي قداش استعملت اني من انكونو برانسيبال استعملت ليكس والواي والزد دونك الروم تاعي باش يكون ايغالا 3 فانا كونديسيون هذوما توا هذوما الكل جو بو لي يلزم الكونديسيون تاع السيستيم لو سيستيم سويفون يلزم ال m fois m moins 1 ديفيرون دي زيرو m moins 1 و ام ديفيرون دي زيرو différent de 0 وال m différent de z différent de 0 كي يبدا عندي a fois b باش يكون différent de 0 يلزم ال m différent de 0 لنا هكا et يلزم الزوز يكون و m différent de différent de 1 ولنا يلزم ال m différent de 0 طبيعتها هكا عندنا différent de z de 0 donc في الكا شنو نجم نقول donc لنا est-ce que je peux dire que donc le premier cas que je dois discuter شنو هو le premier cas le ام ديفيرون premier cas هو ال m ديفيرون دي زيرو appartient à R أي valeur المهم prévu de 0 ou 1. Le deuxième cas que je dois discuter, c'est le deuxième cas. Le m égale à 0. Le troisième cas, le cas واحد هذاك نشوفوه بعد. Le troisième cas. شو باش نعطينا le troisième cas? Le m égale à égale à 1. Donc لازم ندiscuter cas par cas ولا؟ Non, on doit discuter cas par cas. Et du fait لنا شنو باش يكون عندي؟ هاد je vais prendre le premier cas. Maintenant, je vais discuter le premier cas. Le premier cas, شنو قلنا احنا؟ Le premier cas, elle est M بتاعي. Elle appartient à R. Prévu de 0 à 1. صحيح prévu de 0 1. شنو قلنا في الكا هذه les inconnus principaux شنو؟ les inconnus les variables principales بتاعك. X ou le Y ou Z. Voilà les inconnus. Non principaux voilà. Principal. Principal هي X والY والZ واللي زانكونو سيكوندير لأن باش نعاود نكتب جوست كتبت الفوق ها سيكوندير هو لونسومبل فيد دونك لأن في الكا هذه باش تلقى عندي سوليوشن اونيك يبقى عندي سيستم دو كرامر لأن اونيك خاطر لي بيفو الكل موجودين اما ديفيرون دو زيرو باهي
في الكا هذه ترى عاود يمل عليا السيستم تاعي. عاود اعطيني السيستم. دونك لنا شنو قلنا ترى استنى السيستم نتاعي اس 4. دونك شو يكون ترى عاود مل عليا السيستم. لا السيستم الاولاني بكل x plus m y x plus m y y plus z égale 0 plus z égale 0. اعطيني الثانية تو m fois m m moins 1 fois m moins 1 y fois m moins 1 y plus z égale 1 plus z égale 1 اي الاخرانية m z égale 0 m z égale 0. هذه باش ناخذها رقم 1 وهذه باش ناخذها رقم 2 وهذه باش ناخذها رقم 3. باش نبدا بالاخرانيه واني راجع وقلت سوليوشن يونيك ولا باهي. باش نبدا بالثالثه تو m égale moins z صحيتك. لا m fois z égale 0 ونعرف الام ديفيرون دو 0 كيك ولا دونك انا هي اللي ايجال 0 z صحيتك. نسي كو ام ديفيرون دو 0 ماخذين الكا الاول الام ديفيرون دو 0 ولا دو شو نقول دو زد ايجال 0 فوالا. دونك هذايا ان بريمي ريزولتا. من بعد كي باش نعوض بالزد ايجال 0 نجي لرقم 2 لان كاسكو سافا مي دوني كي نعوض زد باش نعوضها بالزيرو باش تعطينا باش تعطينا باش تعطينا ام فوا ام فوا ام موان 1 y est égal à 1. Donc l'y est égal à quoi? Y est égal à 1 sur m moins 1 m moins 1. ونعرف الام فوا moins 1 ديجا لازم ديفيرون زيرو نجم نقسم على سي بون. كي نرجع للإيكواسيون رقم 3 رقم 1 توا نيميرو 1 x plus كي نرجع رقم نيميرو 1 هكا نيميرو 1 هكا نيميرو 2 هكا x plus m fois 1 sur m m moins 1 واش تعطينا x plus m fois 1 sur y fois m y plus 0 مع égal à 0 égal à 0. moi زاد عوضتها بالزيرو والجريك شبينا معوضنا هيك اي توا باش نعوضها تو دو سويت باش نعوضها. دونك x égal à quoi? x est égal à moins m y اللي هي égal à moins m fois 1 sur m fois m moins 1 m moins 1. Je peux simplifier par m لن ou par m. شو باش يقعد لي في الاخر اذا كان sur m moins 1 فوالا. دونك في الاخر شو باش تقعد لي؟ باش تقعد لي تيغالا موان عندي موان لنا. واذا كان نقلبها لوطانيه باش تعطينا موان اسمعني موان 1 sur m moins 1 صحيح ولا؟ اللي هي تيغالا 1 sur 1 moins n. نقلب لوطانيه باش الموان تنحى. فهمنا ولا؟ اي هذه الاكس وهذه الاي y فوالا. دونك والزد ديجا لقيناه يقال زيرو. دونك سوليسيون شنو نقول انا بور تو تيم نبدل كولور باش نبداو معناها كونكوا لان اون فا كونكلور. اسمعني بور تو تيم appartenant à R prévu de 0
1, solution de R3 est égale. اسمعني الإكس متاعي شنو قلناها؟ 1 sur 1 1 moins n. moins 1. والإي لقيناها 1 sur 1 sur M fois m moins 1. صحيح fois M moins 1. و0. والزد لقيناها ديجا زي 0. تلك الام نتاعي لازمها ديفيرون لان انا واضحه عطيتها من الاول ديجا الام ديفيرون دو 0 وام ديفيرون دو 1. دونك هذايا الكا نيميرو 1 صحيح ولا؟ وي. هذا الكا نيميرو 1 اللي الام نتاعي السيستم نتاعي اللي كومبلي معناها. باهي فهمنا؟ باهي عاود اعطيني توا لحظه برك سامحني توا عاود اعطيني فوالا اي دو باش ناخذ دوزيام كا. قلت لي ام égale à 0. 0. باهي ترى في الكا هذايا ترى مل عليا السيستم x plus m y 4. اما باش ناخذه في الكا وقت اللي ام égale à 0 ترى مل عليه x plus m y اي باش تولي 0 عاد. هاي x كمل اهي بلس زد plus z égale à 0. زد égale à 0. الثانية z égale à 1. باش الاخرى ام فوا موان 1 باش تعطينا زد égale 0. ها تعطينا z égale à 1. والجريك باش يولي 0 بكل هذه. باهي فوالا اسمعني والايكواسيون الثالثة شنو باش تعطينا؟ 0 fois z égale à 0. 0. 0 fois z égale à 0 باش تلقى لنا 0 égale à 0 ها؟ معناها لنا ريالمون زد ما عنديش يعني كيلكونك ما يمناش فيه. دونك لنا كاسكو سا ما بيرمي دافوار ان فيت لما اذا كان نشوف معناها ليكواسيون الثالثه باش تولي ما عادش عندها حتى قيمه هذه 0 égale à 0 عباره عندي دوز ايكواسيون كهو 1 عندي رقم 1 وعندي رقم 2. باهي اسمعني كي نعوض الزاد قاش لقيتها لنا؟ لقيناها زاد égale à 1 وكي نعوض الزاد بالان x égale à quoi؟ x égale à moins 1. moins z معناها moins 1. والاي نتاعي elle appartient à r y quelconque فهمنا؟ دونك لنا السيستم تاعي السوليسيون تاعي شنو باش يكون؟ السوليسيون تاعي دون r 3 هو x égale à moins 1 y égale à 1 وسامحني ال y appartient à r quelconque y appartenant à r quelconque وال z égale à 1. فهمنا توا كيفاش عملنا ريزولوشن. فوالا دونك لنا on arrive à identifier. Voilà. والسيستم تاعي الروم تاعي قداش لنا؟ الروم تاع الاس 4 كي نغزر للبيفو لنا قداش استعملت من هذا البيفو يقال 1 هيك ولا؟ ولنا عندي بيفو يقال 1 تابع الزيت. قداش عندي؟ دونك الروم تاعي لنا يقال 2. قداش عندي من بيفو؟ انا لنا قداش استعملت من بيفو كي نعمل اكريتور ماتريسيال لنا كي نعمل اكريتور ماتريسيال تاع السيستم هذا بور ام يقال 0 شنو نلقى؟ مش نلقى لنا 1 ولنا 1 تابع زد ولنا 0 ولنا 1 هذه تابع ال فوالا
والزد عندها 0 وعندها 0 لان خاطر مش موجوده. دونك انا بلايص البيفو اللي استعملته، هذا بلاصه البيفو وهذه بلاصه البي بيفو، هذه بتاع الاكس وهذه بتاع الزد. تبع ما دونك لنا في الكا هذا الفاريابل برينسيبال هنا معايا. الو variable principal est égal à x و z les variables secondaires هما est égal à y. خاطر y مش موجودة جملة في السيستم. Voilà. Donc là, j'arrive à discuter le deuxième cas correspondant. Voilà. Donc le troisième cas qu'on va aller traiter, lorsque m est égal à 1. هيك ولا؟ Oui. Oui. Qu'est-ce qu'on aura? Donc là, pour m est égal à combien? Est égal à 1. Mais هتعاود عطيني le système S4 pour m égal à 1. شو اللي عندي؟ شو اللي عندي x plus 1 fois y plus y plus z كيك ولا égal à combien? égal à 0. égal à 0. و m في m moins 1 هذاك مش عطينا 0 y m في m moins 1 plus z l'équation égale à 1. معناها z égal à 1. باهي صح هيك. ولنا باش نلقى 1 fois z باش نلقى z égal à z 0. 0. فوالا باهي. لنا كالعاده الفاريابل الاوكسيليير قبل ما نحكي على الريزوليوشن تاع ليكواسيون هذيك البرينسيبال شكون؟ الاكس والجريك والزد. لا الجريك ما عندهاش بيفو عاد. اكس والزد خاطر كي نختار البيفو لنا الدوزيام ليني ما عنديش جريك عندي كان الزد. صحيح ولا؟ فوالا هذوما وي والسيكوندير الجريك. صح هذيك الفاريابل سيكوندير. واش نلقى ايكغيك الرون تاعي قداش لن؟ الرون دو اس اس 4 شكون يقرا؟ خاطر اني كي باش نحطهم سو فورم البيفو نتاع الاكس قداش؟ وبعد تاع الجريك لان وبعد كي نمشي لليكواسيون الثانيه اكس ما عنديش 0 والزد هي كي نكالكلو ديترمينون هذا يقال 1 ديفيرون دو 0 ولا؟ دونك الرون تاعي يقال 2 ولا؟ يقال 2 nombre de vecteurs utilisés استعملت ولا nombre de variables principales هي الاكس والزد هذاك هو الرون. والزد الاكس والزد الجريك مش محسوبه. اما لنا جوست ثاني توا سي جو شيرش ا ايدونتيفي اللي كان باش نرجع لنا تعرف شنو باش نلقاه اون فيت باش نلقى كو y ايكال 1 سامحني z ايكال 1 و z ايكال z ما نجمش z تاخذ دو فالور امبوسيبل صحيح ولا؟ وي امبوسيبل. في الكا هذه كي تبدا امبوسيبل السوليسيون تاعي قداش؟ solution de R 3 est égal ensemble vide. On n'a pas de solution. solution.
Pas de solution. Et quand même la discussion d'un système en fonction de M. Donc, je fais notre cas. Pour M appartenant à R prévu de 0 et de 1, قلنا solution unique. وبعد وقت اللي جربنا pour M égale à 0 لقينا infinité de solutions. وقت اللي جربنا pour M égale à 1 لقينا les systèmes تاعنا n'admet pas de solution. Voilà. Donc, on achève la correction de l'exercice numéro 2, et qu'à partir de l'exercice numéro 2, pour la résolution du système qui est sous forme d'une structure échelonnée. Voilà, merci.